اليوم ومع هاد لا سيزون راح نحكيو على موضوع اللي صرا بزاف فريكامون واللي هو السعلة. السعلة هذه شحال عندها مع بلادك؟ انا دوك صافي اون سيمانه. في العائلة كاين شي واحد اللي عنده مشكل تاع الحساسية ولا السعلة هكذايا؟ لا. دونك السعلة كما نقولوا حنا بالدارجة تاعنا لا توش سي ان موين دو ديفونس تاع لي برونش تاعنا. السعلة ماشي هي المشكل، المشكل واش مد السعلة. وشنو هما الامور اللي يقدروا يديروا السعلة؟ واحد اللي يتكيف وواحد ما يتكيفش ماشي كيف. عندي دوكا واحد الاسبوع وانا عندي السعله تجيني غير في الليل وتجيني ناشفه وتحرقني. كي قلبناه من بعد كي سمعت تسدروا لداخل سمعت الجهه اليسرى تاعو تصفر. كعيرنا النفس تاعو صبنا النفس تاعو في مع الاول بالبيك فلو صبناها ناقصه شويه وكي درنا تعيار تاع النفس العفان صبناها باللي راهي عاديه بصح كاين بعض منهم ناقصين شويه. كيما ما تقطعش شرطه هكذا. خد السيرو تاعو 5 ايام 6 ايام ما راحتش لازم يروح للطبيب. اسكو في الحالات تاع الناس اللي يجوك بالسعلة بارفوا و ديتيكتي دي كا غراف؟ للاستفسار يمكنكم الاتصال على الرقم 3800. ألو طبيب يأتيكم في الأوقات التالية.